السلام عليكم البنات، مرحبا بكم. انا جيت وجدت لكم وصفه زوينه رائعه غادي تعجبكم، وتنتمنى من الله تعجبكم. هذه الوصفه زوينه. هذه الوصفه البنات فيها جوج حوايج. هذا الصابون البلدي فيه العكر الفاسي. هذه واحد سميتها تتكون في البحر، دابا تتجيبها من عند العطار. بغيتو تجيبوها من عند العطار، بغيتو بحال مشيتو دابا للبحر في الصيف وهذا راه تتلاح فيه سميتها. نتوما باش تكونوا واضحين معايا وتعرفوها. ماشي هذه تتلاح في الجنب ديال البحر، تتلوح بحال الموجه تخرجها، دير واحد تتكون في واحد الحوت هذه وتتلاح في الجنب ديال البحر. ودابا بالنسبه لي انا مشيت شتعر من عند العطار، تمشي تقولي لي يعطيك اللي بغيتي يعطيها ليك. هاد الوصفه البنات جيت اليوم نقدمها لكم العيالات اللي تيولدوا تيبقى لهم داك الكحل في الوجه ديالهم، البنات اللي تيتعرضوا للشمس تيكونوا يخدموا في الشمس تيولي عندهم داك الكناف في الوجه، داك الكحل. هذه راه زوينه البنات، الكحل ما تيبقاش في الوجه. غادي ديروها في الوجه ديالكم. دابا بقاو معايا غنوريكم التحضير ديالها. ايوا كما شفتوا البنات وريتكم وقلت لكم شنو قلت لكم. راه من هنا قشره تتكون، شتي الا لاحظتوا بقيتو ديروا ليها هكا راها قشره، ولكن بديت نخويها. ومن هنا راه دقيق نشدها تندير لها هكا البنات. ردوا بالكم معايا وشوفوا مزيان هكا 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 هكا. عندك تضيع تشدوها البنات تضيعوها، راه فيها بزاف. حكوا القياس اللي بغيتو، الاخر خبيوه وخليوه عندكم حتى تحتاجوه. وريو صحاباتكم اللي فيهم كحل في وجههم. بالنسبه للعيالات اللي تيولدوا تبقى عندهم هذا المشكل بزاف يعانيوا منه ديال الكحل في الوجه. كتبغي المراه شويه، راه الوجه هو كل شيء في المراه. ها شوفوا البنات، شوف حيت انا كل نهار غادي نديرها ماشي. ومن تبغوا تحضروها البنات دابا بحال ها هو هاد شويه اللي درنا غادي نديروه. هذه وصفه غادي نديروها وكل نهار نحكوا منها شويه هكا ونخلطوه بشويه الصابون البلدي، نخلط بالعكر الفاسي كل نهار. غادي نقول لكم شحال ديال المده اللي تبقى في وجهكم. هانتوما البنات محدينا تنحك وانا تنقرب ديك القشره ديالها لتحت. هذا دابا كله باقي دقيق هنا، ولكن هنا قربت ساهل. ما تضيعوهاش تبقى عندكم. راه وريتكم السميه ديالها ومعروفه، هذه تكون معروفه تتلاح في الجنب ديال البحر بيضاء. البنات دابا راكم غتولوا تمشيو للبحر تجيبوها معاكم، اللي ما تمشيش للبحر تاخذوها مع العطار. دابا البنات ها هو القياس اللي غيكفي الخلاط باش تبقاو معايا نوريكم. ها هو دابا البنات ها هي حكيتها ولات بحال الدقيق ديال الفورس كما شفتوا. هاي ندير لها هكا نضغط عليها شويه بالمعلقه هكا مزيان باش تخلط ليا مع الصابون البلدي والعكر الفاسي. ها هي خلطات، ها هو العكر الفاسي اللي كفاك في التخليطه مره واحده. ماشي البنات قلت لكم ديروا بزاف، ها اللي كفى هذا ديريه مره واحده. بقاي ديري لها هكا هكا كما شفتوا. هانتوما البنات كيفاش ولات مع الصابون البلدي تخلطات، ما بقاتش تتبان. الصابون البلدي راه تيتباع عند العطار هو والعكر الفاسي بواحد البواطه. راكم عارفين الصابون البلدي، ولا ما بغيتوش ديروا الصابون البلدي فيه العكر الفاسي ديروا غير العادي. الصابون البلدي العادي انا من الاحسن درت معها هذا ديال العكر الفاسي، منه الصحي للوجه منه. دابا البنات كما شفتوا ها هي وجدات. هذه بالنسبه لهاد التخليطه اللي شفتوا هذه ديال مره واحده، غادي غديرها مره واحده. دابا البنات لما نطول عليكم ها هي حضرتها لكم صايبتها، غادي تسمعوا معايا مزيان التحضير ديالها كيفاش.
قدرت ديرها. دابا البنات نكمل معاكم. انا حضرت هاد الوصفه اللي قلت لكم ديال الكحال بالصابون البلدي هذيك سميتها القشره ديال البحر، سميتها الزبده، تيقولوا لها اغلبيه تيقول لها زبده البحر، ولكن هي بزاف الناس ما غيعرفوهاش. هذه قشره تتلاح في البحر بيضه، تتباع عند العطار، ولا البنات اللي مشيتوا للبحر جيبوها لروسكم راه كاينه. المهم البنات كما قلت لكم انا حضرتها وجدت لكم هذه الوصفه ديال الكحال. دابا البنات باش نكونوا واضحين، باش ما تقولوش راه كذبات علينا ولا، ها هي خلطات هاد الوصفه هاد الشويه هذا غديريه مره واحده وغدا ثاني ديري. المهم هاد الوصفه البنات ماشي تديروها وتغسلوا وجهكم، غادي تصايبيها وديريها لوجهك اليوم وما تغسليش وجهك بالماء. الغد ثاني تفيقي من النعاس وتسالي، تتعقبي طحني ثاني شويه بحال كيما شتي دابا، تتحكي داك كيما شفتوني، تخلطيه مع هاد الوصفه اللي وريتكم وديريها نفس الوجه 7 ايام حتى 6 ايام. ديروها البنات 7 ايام وهي مدهونه في وجهكم، كل نهار تفيقي ودهني، كل نهار تفيقي ودهني. دابا وجهك كيما تديري القشره في وجهك ديال الصابون البلدي تتنشف شويه. من بعد البنات هاد الشيء غادي بغيتي تمشيو للحمام، بغيتي تغسلوا في الدار، المهم اختيار ديالكم. ملي تبغيو البنات تدوشوا من هاد الوصفه اللي درتو تغسلوا وجهكم، دخلوا للدوش يكون سخون، ما تغسليش وجهك بالكيس، ننصحكم غادي تدوشوا داكشي والوجه ديالكم غادي تدوزوا عليه غير بيدكم هكا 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 هكا. داك القشور تيبداو يتحيدوا، تيبداو دوك القشور يتحيدوا دوك القشور الميتين وداك الكحال اللي كان عندك في الوجه هذا كله تيتحيد. مني تتحيدي غادي تبان لكم النتيجه ديالها، غادي يبان لكم راه تحيد داك الكحال وداكشي، الوجه تنقى. غسليه غير بشويه الماء، حاولي ملي تخرجي برديه بشويه الخيار ولا شويه مورد. ملي تغسلي وجهك وتخرجي تنقى برديه بمورد ولا بالخيار، حكي يكون بارد وديريه لوجهك وخليه يبرد وجهك مزيان. ومن بعد دهني بشي بوم هذا ديال التشام ولا كريم يكون يناسب لك الوجه ديالك. وهاد الوصفه اللي قلت لكم البنات عندكم ديروها وتخرجوا للشمس، نصيحه مني حيت انا التجربه ديالي هذه ما تخرجوش للشمس. واللي بغات ديرها ما تزيدش عند البوطه تبقى طيب وداكشي السخونيه. حاولوا البنات تبعدوا من البوطه من السخون، حاولوا تبعدوا من الشمس هكا. ملي ديروها يوليو ديروا الزيف على وجهكم هكا باش تدرب وخليوها. مني غادي تخرجوا البنات من الدوش وتدهنوا كما قلت لكم غتردوا عليا وغادي تشوفوا النتيجه ديال الوجه ديالكم كيفاش. صافي يوميا من وراها تبقاو البنات تبردوا الوجه ديالكم بالخيار بمورد، غادي تحيد لكم داك الكحال وغادي تحيد ما غيبقاش في الوجه. غتولي تبان لك جلده اخرى، اما ديك الجلده اللي كانت ميته وكحله ما غتبقاش، غتولي تبان لك وجهك صافي وبيض. ومن بعد راك غادي تتبعي انت شي اختيار تيبقى ديالك، تبعي شي ليكرو ديال الشمس، تبعي شي حاجه تبقاي ديريها مره في الليل، شي كريم زوين يناسب لك الوجه ديالك. هذاك الشيء بلا ما نقول لكم راه نتوما عارفين. وراه نصيحه مني البنات هذه راه نتيجه زوينه وراه واعره، وانا فايته دايرها لوجهي ماشي لحقت وقلت لكم هذه الوصفه تتحيد الكحال تتنقي الوجه. نتمنى من الله تعجبكم، وشاركوا معنا في القناه ديالنا وديروا لنا لايك باش تبقاو توصلوا البنات بالجديد.